انا راه راسي عريان الحمد لله. حنا غادي ننتقلوا ونديروا واحد المعاينه. اي محرك خرج اللي تيخرج ال décharge ديالو، واللي باقي راه باقي في ال stock. حنا بغينا نمشيو نشوفوا ونصوروه. حنا اللي وصلنا السيد الرئيس واسمح لينا، ماشي مشكل السيد، قد نصيب وقد نخطئ. نعم، وصلنا بان الرئيس عطى المحركات للاقارب ديالو. لا حاشا ما عدنا. هذوك جاو الناس، ماشي المحركات اللي كاينين الناس، كاين المحركات، كاين الشوفرج ديال البرد، كاين الناس ديال الخيم، كاين الماكله. هادشي بخصوص الزلزال. بخصوص الزلزال بالنسبة لداكشي اللي بغى يخسر راه توزع وكلشي تفرق على حقه وطريقه بال décharge. بالنسبة للخيم راه تفرق شي حاجة وباقي شي حاجة، les chauffages راه تفرق شي حاجة وباقي شي حاجة. بالنسبة للمحركات ها حنا بغينا نمشيو نصوروا وندير لهم فيديو حتى هما. السيد عمر بسيط، بصفتكم كرئيس جماعة ولاد عيسى دائرة ولاد برحيل اقليم تارودانت، ما ردكم على ما سبق ذكره بخصوص بعض الخروقات الجماعة ديالكم؟ نخص بالذكر المحركات، الشاحنة، سيارة الاسعاف وما الى ذلك من الخروقات التي قامت صفحتنا صفحة حمزة الحزين بنشرها مؤخرا للراي العام. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على اشرف المرسلين. اولا بعدا وقبل شي كنشكركم حيت اتصلت بك السي حمزة ولبيتوا لي الرغبة ديالي بلا ما نبقاو مشادين انا وياك ايد الصلاة. اللهم السي حمزة هو اللي نشر شي اشاعات بخصوص الجماعة ديال ولاد عيسى، وانا بصفتي رئيس الجماعة ورئيس جمعية المصالح الاجتماعية ورئيس جمعية السقي. هو ربما نقولوا حنا تساؤلات ماشي اشاعات، حنا حطيناها كتساؤلات ما عندناش تاكيد عليها. مزيان. بالنسبة لهذوك الاشاعات انا كنقول راه لا اساس لها من الصحة. بالنسبة للجماعة هضرنا على واحد جوج ديال les bons de commande، واحد les bons de commande ديال pièces de rechange، واحد ديال الخزانة، واحد ديال الخزانة. ها هو جيبوا لي رشيد اللي عند ابراهيم، ها هما كاينين كلشي قدامك دروك غادي نشوفوهم. ال régisseur ديال الجماعة راه غادي يشرح لكم كلشي بالوضوح، وصوروا السي حمزة لا ديال الخيمة ولا ديال ال pièces de rechange. هذا بالنسبة لهاد les bons de commande. بالنسبة l'ambulance، l'ambulance هي راه ربما راه من 2013 باش فاش تشرات 2013، من 2013 حتى اليوم 2025، وربما راه 12 عام. 12 عام حنا الحمد لله يسرنا الله سبحانه وتعالى، راه جبنا ambulance جديدة في اطار المبادرة الوطنية للتنمية البشرية. هذيك التهلكات راه صيفطناها كتصور، راه صيفطنا لولاد برحيل عند السيد المعلم اللي خصو يشخصها، عاد يمكن لينا يقول لنا اش خصها باش نلونسو في ال bon de commande حتى باش نصلحوها. بالنسبة للشاحنه ديال افراغ المراحل هي بالنسبة كاينه فايت ملول، هي راهي ولا تيمة عند واحد الشركة اللي خاصة بالهيدروليك. هنا بالنسبة لنا ولاد برحيل انا قلت بانها فايت ملول، لا هي كاينه في ولاد تيمة عند واحد الشركة اللي خاصة بالهيدروليك. حنا علاش دينا له تيمة؟ تارودانت ولاد برحيل ولاد عيسى ما فيها المعلومين ديال الهيدروليك. هذا هو السبب علاش تدينا لتما باش نديروا لها حتى التشخيص ونشوفوا اش خصها ونوصوا حتى في ال bon de commande باش نشروه. هذا بالنسبة للجماعة. الى السي حمزة بغيتنا نكملوا الموضوع ديالنا هنا الجماعة بخصوص الجمعيات لا ديال سيارات النقل المدرسي اللي جاتنا هبه من فرنسا اللي كاين اللي لا قالوا لينا بان واحد السيارة جات هبه وتباعت. لا هي فعلا جاتنا من فرنسا هبه، ولكن باش تباع جوج المرات ما يمكنش، راه ما يخبل العقل. هي اللي تعطات هبه جوج المرات، تعطات هبه لواحد الدوار سميتو زاوية بن عبو من 2018 حنا شديناها هبه وعطيناهم هبه. وهذا الشيء اللي تنقول هو الاتفاق les contrats راه بغيت تصوروهم، الهضرة ديالي تكون مع ال contrat في التوضيح. كملوا هذوك الناس راه جبنا لهم حتى هما يسرنا الله سبحانه وتعالى، جبنا لهم النقل المدرسي جديد، شدينا ديك السيارة الهبة دخلناها ثاني لل parc ديال الجمعية، عاودنا عطيناها لواحد الجمعية اخرى اللي خصتها حتى هي اللي عندها خصاص باش تهز النقل المدرسي على شكل هبه بال contrat. ها ال contrat راه غادي تصوروه وتدوها معكم. هذا بالنسبة للمحركات ديال توليد الكهرباء حتى هي رجعتنا فهذاك ربما 32 32 اش محرك. لا لا قل، ها هما راه بتشوفوهم داكشي اللي خرج راه خرج بال décharge. بالنسبة للمحركات ديال توليد الكهرباء، بالنسبة للمحرك ديال الجمعية ديال تغفير ديال السقي اللي تقال بانه تباع بلا محضر بلا قانون، وبعثوا لصاحبي. هذا الشيء راه لا اساس له من الصحة، حتى هو رزق ان شاء الله بنا. هذا الجرار بالاليات ديالو والجمعية راه خاص بجمعية الساقي ديالو، بجمعية الساقي وبصفتي حتى انا رئيس ديالها. طبعا هذا الحال الجرار، حنا راه ماشي الجرار الاول هذا اللي بعنا سي حمزة، راه بعنا جرارات وتيتباعوا الجرارات وتيجوا جداد. واش من نديروا به؟ واحد الجرار قدام ما تلا خدامش خصو يتباع ويجي الاخر جديد، وهذاك الشيء اللي درنا. ما بقاش كيفيدكم في شيء، ما بقاش يفيدنا، راه بعناه وان شاء الله راه كوموندينا الاخر راه بغا يجوا. جمعية سود عطاتنا 900,000 درهم، 90 مليون، 90 مليون، وها هي عندي حتى هي بالمحاضر ديالها. تكلف لنا بالانجاز ديال المشروع هي واحد الشركة سميتها انيفير فيتو، الله يجازيهم بخير من هذا المنبر حتى هما، راه هي كاينه في الكردان، راه وتصرف معنا واحد التصرف. عطينا المشروع تقام عندنا ب1,700,000 درهم، 170 مليون باش تقام المشروع. 90 مليون ديك اللي عطاتنا جود راه عطيناها ليه مباشرة كتعطينا الدفعة جود، شكون عطاتها لينا كدفعات، الدفعة الاولى الثانية الثالثة. راه وجدت لك السي حمزة الشيكات و les relevés de compte كلشي داكشي راه بيتصوروا وتطلقوا. الله يجازيك بخير. هذا بالنسبة ربما هادشي هو ربما التساؤلات اللي شفت انا في الفيسبوك. انا شفت التساؤلات ديالك في الفيسبوك، قلت انا ما يمكن ليا السي حمزة خصني نعيط ليه، وفعلا اتصلت بك عيطت لك قلت لك التساؤلات ديالك انا مستعد باش نجاوب عليها، وجي عندي الجماعة والمقرات ديال الجمعية. الله يحفظكم الله يجازيك بخير. انا بان لك واحد القضية، انا هذا الشيء اللي قلت لك بفمي غادي نوريه لك وتصوروا وتطبقوا، يكون انا معايا ناس اعلاميين، يكون توثيق. انا راه راسي عريان الحمد لله. وكنشكروك السي عمر بسيط رئيس جماعة ولاد عيسى عن حزب التجمع الوطني الاحرار. نعم، تحياتي لكم. الله يبارك فيك. قسما بالله ما تيدير شي حاجة بالنسبة للجماعة حتى تيتشاور معنا، ديما الشوار ديما الشوار. يعني هذه شهادة حق، هذه شهادة حق. انت صادق. انا صادق يمينا. لا انا ما نحلفك، انا غير قلت لك واش هذه شهادة حق كتبقى عليك انت تقليد عليك. ديما هو بغى يستقل، وديما قال لك عيا، وديما حنا اللي تنديروه. شوف الله يوفقكم، حتى حنا راه كنتعاونوا الحمد لله. راه الا ما جينا نتعاونوا وراه كما تيقولوا راه الشجرة المطمره هي اللي تيضربوا الناس بالحجر. حنا راه كنتمناو انها تكون مطمره. هذا الراجل القيمة ديالو الله تعالى اللي عطاه هذيك الهبة وعطاه هذيك القيمة، وشهادة ديال الجميع، لا العيالات ولا الرجال ولا هذا. سير سول هنا دخل، تيعاون الجمعية تيعاون الارامل، راه دارهم بعدا دارهم مفتوحة. سير انت دروك دخلنا عليك بالله، سير انت دروك وشوف الدار ديالو واش كاين. شوف خويا اللي كيهمنا حنا هو التواصل. ها بلاتي نشرح لك الليمون، واخا بلاتي نقول لك. شوف اللي كيهمنا حنا هو التواصل، تقريب الإدارة من المواطن، تنزيل الخطابات الملكية السامية على أرض الواقع، هادشي اللي كيهمنا. الله يوفقه، الله يوفقه. الإشارة ديال الجميع. راه تشاورت معاهم في هذا المشكل، قال لك عيط لنا الحمزة يجينا. لا نجي أنا بالعكس، راه ما عيطت لك أنا حتى تشاورت معاهم. شكون أنا حتى ما نجي؟ الرسول عليه الصلاة والسلام، شوف الرسول بلاتي شوف ياك سمحني تنتناقش. واخا بلاتي، الرسول عليه الصلاة والسلام خير الخلق كلهم، ما نوصلش انا للتراب ديال رجليه. ملي جاب الرسالة لقى فيها عراقيل ومشاكل، وما بالك بحنا ناس عاديين. داكشي لا شك فيه، داكشي عرض. خير ما نختم به كلامنا بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون، صدق الله العظيم.